جمال بوسكرا، وزوج من les videurs. قال لك طار الحمام، هم يقولوا واحد رماوه من الفوق من l'hôtel، رماوه، داوه للطبيب الشرعي، هم يستناو la réponse تاع الطبيب. إيه، milieu خامج، ما عندك ما دير. مزيان شغلو ماطي راهي في وراهي شغلو ماطي، هاي تطلع فوق الفيل وفوق non، ما شتاش فوق العود، شتا غير فوق l'éléphant وفوق l'éléphant، وكانت تشطح معاهم شاكيرا. هاتشاي شغلو ماطي. الشعب الجزائري يعاونوني باش يجيبوا لي حقي من العدالة الجزائرية. القبض على جمال بسكرة ومعاه زوز حارسين يخدموا معاه في الفندق ثم، على اثر جريمة قتل صارت ثم في l'hôtel، لاحوا واحد من ال quatrième étage، فهمتني؟ واليوم داروا فيديو الام واب السيد اللي مات هذا، يهدروا الوالدين تواعو، وقال لك هذه جريمة قتل ماشي حادث قتل، وقال لك ناشدوا السلطات وناشدوا عمي تبون باش هو يوقف لنا في هذه القضية ويجيب لنا حقنا. اليوم الصباح على الفجر لقاو انسان اسمه محمد متوفي في عمره 21 عام، وقال لك peut-être رماوه، كان اللي يقول لك من ال troisième، كان اللي يقول لك من ال sixième. علاش؟ parce que لقاو قشه مقطعه، وكان اللي يقول لك لقاوه بلا قش. ça dépend، الناس تهضر، ça dépend، صح ربي عالم به. l'essentiel مصالح الامن ادات خونا المرحوم ودات صاحب l'hôtel كما يقولوا جمال بسكرة، وداو الخدامين. دروك راهم شادين جمال وزوج تاع الفوادره كما نقولوا حراس نتاع هذاك l'hôtel، وراهم قيد التحقيق. الام انت خرجت تكلمت وقالت لكم نطلب من الشعب ومن الرئيس تبون يجيب لي حق تاع ولدي. مدام لا تخافي، راكي في دولة القانون، حتى واحد ما يظلم، وكل واحد يتحاسب، كل واحد يدي حقه، فهمتيني؟ حنا نقولوا الله يرحمه، والناس هادو اللي ارتكبوا هذا الشيء هذا دوك يتعاقبوا، وكل واحد يدي حقه.